السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وانتم كتابعوا معايا هذا الفيديو. هذا اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم في هذا الفيديو واحد الوصفة لعلاج السعال، مجربة مني شخصيا، وان شاء الله غادي نطبقها معكم دابا. تصلح الاطفال الصغار وحتى الكبار، علاش لا. انا طبقتها للابن ديالي، درتها له مرض ديال الكحه او السعال، درتها له دابا يومين واليوم نهار الثالث وعطاتني نتيجه، وقلت لا علاش ما نشاركهاش معكم. زيت الزيتون كنا كنعرفوا وكنعرفوا المنافع ديالو، لا سواء على الصحه ولا على الجمال، يعني تيصلح الجمال بالنسبه للبشره او بالنسبه للشعر. فهو جد غني بالفيتامينات والمعادن، وفيه بزاف ديال الفوائد، وكيصلح يعني جميع الامراض. سبحان الله تعالى. يعني هاد زيت الزيتون عنده بزاف ديال الفوائد. ان شاء الله اليوم كيفاش كنستعملو. غادي ندفيه. هنا عندي واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون، غادي ندفيها ونرجع معكم نوريكم الطريقه كيفاش كنستعملها للابن ديالي. اذا انا هنا دفيت هذا زيت الزيتون، دفيته شويه غير يدفى، ماشي يطيب ولا يسخن بزاف، غير يدفى شي شويه باش يعطينا التاثير ديالو. اذا ملي دفيتو انا هو الابن ديالي هنايا متكي. دابا غادي نبدا ليه بالصدر ديالو هو الاول. غادي ها كيفاش كنديرو، ندهن صبعي واحد شويه وكنمشيلو للصدر ديالو مباشره. كنبدا بالصدر هو الاول، ويكون من الاحسن يلبس من هنايا في اللباس ديالو التحتاني، يكون يلبس شي حاجه ديال القطن، حيت ضروري غادي يعرق مع هاد الوصفه هادي. كنزيدو الزيت مزيان شويه حتى يطول مع الصدر ديالو. صافي بحال هكا كندهنو غير بشويه حتى يتشرب لينا الجلد ديالو داك الزيت. صافي دابا غادي نغطيلو صدرو وغادي نقلبو. دابا ندير ليه الجهه ديال الظهر. دابا انا قلبتو على جهه هنايا الظهر، ثاني في الظهر غادي نطبقو في هاد الجهه هادي، الجهه اللي الفوق حتى الضلوع. هنايا كنطبق له مزيان. ثاني نفس العمليه اللي درت في الصدر، كندهن له هكا بشويه بلطف حتى كتدخل مع الجلد ديالو. صدقوني صراحه يعني وصفه فعاله جدا، وكتعطي النتائج ديالها. كتطبق المده ديال 3 ايام، هذا النهار الثالث هذا، واليوم ما كحكحش ليا بزاف الحمد لله. يعني عطات النتيجه ديالها، وقلت علاش ما نشاركهاش مع الاخوات. دابا تنعرفوا فصل الخريف وكيتقلب الجو، وشوفوا مرضونا الاطفال بزاف بالانفلونزا ولا بالسعال. لذلك انا قلت نشارك معكم هذه الوصفه هذه، وتنتمنى ان الكل يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. صافي وكنغطيه، وكيبقى ناعس. على من الاحسن ينعسوا الوليدات على هذا، على الصدر ديالهم. الاحسن ينعس على الصدر ديالو باش هكا كتعطي نتائج احسن. وصدقوني يعني وصفه فعاله جدا جدا.
صافي. وكيتغطاو هاد الوصفه هذه كيستحسن انها دار في الليل من اللي بغاو ينعسوا، يعني دار كل مره في الليل يعني لمده تاع 3 ايام، وراها كتعطي نتائج صراحه فعاله جدا. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. انا يعني مجربه شخصيا، وانا يعني قدمت الفيديو حداكم. هذا اليوم النهار الثالث ان شاء الله، ولا كنستعمل فيه هذه الوصفه هذه اللي كتستعمل لمده 3 ايام. وصافي اخواتي، هذا هو كان الفيديو ديال اليوم. يعني واحد الوصفه جربتها وعجبتني ونفعتني وعطتني نتائج، ولذلك انا قررت انني نشاركها معكم. يعني هذا هو الفيديو اللي كان عندي اليوم. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وانكم تستافدوا منه. انا فادني كثير وقلت لنا علاش انني ما نجربهاش، مع انني نشاركه معكم. اذا استودعكم في رعاية الله وحفظه، والى فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم، وبالشفاء ان شاء الله للجميع. كنتمنى انه يعني اي واحد شاف الفيديو ديالي يعمل لي لايك، واللي ما مخارجش معايا في القناه كنتمنى انه ينضم للقناه ديالي ويفعل الجرس باش توصلوا اي حاجه جديده. ولا عجبكم الفيديو كيف ديما ما تنسونيش من اللايك ومن التعليق ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.